السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد حول سؤال جديد من سلسلة أسئلة الجبر، يعني دي كيسيون ديال الجبر، دي كيسيون اللي كيطرحو في لي زيكزام ولا لي زي كونكور ولا لي زيكزيرسيس ولا لي بروبليم كيلكو، يعني دي كيسيون ديال الجبر. دونك الناس اللي غيدوزو لي زيكزام والناس اللي غيدوزو لي كونكور والناس اللي غادي يفهموا الجبر، دي كيسيون تري امبورطون ا كونيتر كيفاش غادي نحلو هاد لي كيسيون. دونك طرق ساهلين وكنستعملو الخاصيات اللي كاينين في الكور. دونك لا كيسيون ديالنا ديال اليوم هو كومون مونطري ان اسباس est un sous-espace vectoriel. دونك عارفين حنا باش نمونطريو واحد سو اسباس فيكتوريال بار ديفينيسيون كنفيريفي واحد طروات لي بروبريتي. سي كلير؟ راه هاداك بار ديفينيسيون توجور باين، توجور ساهل، توجور تري فاسيل، ياك؟ و توجور معروف، توجور صالح. سي كلير؟ بار ديفينيسيون توجور صالح، غير واش غادي يعطيك الجواب بسرعة ولا لا؟ هذا هو لا كيسيون اللي كيطرح. يعني الا بديتي بار ديفينيسيون تجاوب بار ديفينيسيون، يعني خاصك تفيريفي بزاف ديال لي بروبريتي. اما الا عندك واحد خاصية ولا واحد البروبوزيسيون ولا واحد تيوريم كتسهل ليك المأمورية باش تجاوب دغيا. دونك هنا عندنا واحد بروبريتي تري امبورطون ا كونيتر، ياك؟ بوغ مونطري ان اسباس فيكتوري، الا حاولت كتبتو سو اسباس انجوندغي، ياك؟ راه سالينا كلشي. دونك هنا توت اسباس فيكتوريال engendré par un vecteur ou plusieurs est un sous-espace vectoriel. يعني اي اسباس فيكتوريال انجوندري راه فايت هدرت لكم لي اسباس انجوندري، يعني كيفاش تحول واحد لاسباس لواحد اسباس انجوندري، يعني كيفاش نكتب واحد اسباس سو فورم فيكت. غادي نحط لكم هذا الفيديو في صندوق الوصف باش ما ترونوش في الريشيرش ديالو، في البحث ديالو في القناه ديالي. دونك غادي نحط لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف. دونك هنا tout espace engendré par un vecteur واحد فيكتور ولا جوج ولا plusieurs vecteurs est un sous-espace vectoriel. دونك الا حاولتي تكتب ديالك ليسباس ديالك سو اسباس فيكتوري ديالك على شكل واحد اسباس انجوندري، دونك سالينا، لحقاش اي اسباس انجوندري est un sous-espace vectoriel. سي كلير؟ دونك هنا عطانا واحد ليكزومبل تري فاسيل وغادي نفهمو ان شاء الله هاد الجواب ديال هاد لا كيسيون كيفاش كنجاوبو عليه. دونك عطانا واحد اف مونطري كو اف اللي مديفينيها un ensemble x, y appartenant à R carré, tel que 2x moins 5y égale à 0 est un sous-espace vectoriel. Donc, بينا أن هاد f est un sous-espace vectoriel. Donc, غنحاولو ما غنستعملش بار ديفينيسيون. إلا استعملتي بار ديفينيسيون تري فاسيل يمكن تبينو. أما هنا يعني نستعمل هاد الخاصية اللي عطيتكم دابا. يعني غادي نحاول أول حاجة خاصني نكتب هاد اف سو فورم ان اسباس انجوندري، وقلنا لكم كيفاش تحولوا واحد اسباس سو فورم ان اسباس انجوندري. يعني كتبدا بلا كونديسيون ديالك 2x موان 5y كيكالا 0، يعني غادي نحاول نكتب اما x ب3y ولا
إيكغيك بالدالة إكس بحال غادي نهز هاد المرة غادي نهز إيكغيك أون فونكسيون ديال إكس بحكم كنهز توجور إكس أون فونكسيون ديال إيكغيك غادي نهز دابا إيكغيك أون فونكسيون دو إكس. يعني هادشي امبليك أن إيكغيك غادي نكتب إيكغيك بوحدها. ياك في المعادلة تري سامبل دونك تعطينا جوج إكس سور 5. سي كلير. دونك هاد لا كونديسيون ديالي غادي نمشي نعوضها في إف. دونك إف ديالنا غتعطينا ياك، يعني بلاصة فاش لقيت إيكغيك غادي نعوضها بهاد العلاقة هادي، نعوضها بهاد لا فالور. يعني إكس إيكغيك هو 2x سور 5. هاد إر كاري راه حتى هو مشى ولا كونديسيون راه مشى هو حولتو ياك، غادي يبقى لنا كيلكو سوا إكس أبارتين à R. سي كلير. غادي نعمل بإكس. إكس 1 جوج على 5 كيلكو سوا إكس أبارتين à R. دونك إلا شفتو معايا هادي راه هو واحد لا كومبينيزون لينيير ديال واحد الفيكتور. دونك إلا كانت لا كومبينيزون لينيير ديال واحد الفيكتور بار ديفينيسيون ديال واحد ليسباس اونجوندري واحد لونسومبل دي كومبينيزون لينيير اونتر دي فيكتور. وهنا عندنا واحد لا كومبينيزون لينيير اونتر واحد الفيكتور 1 جوج على 5. دونك هادي ديريكتومون كتساوي الفيكت ديال هاد الفيكتور هادي، فيكتور 1 جوج على 5. سي كلير. دونك غادي نستعملو هاد الخاصية ديالنا توت اسباس انجوندري باغ ان فيكتور ولا بليزيور فيكتور يتنسو اسباس فيكتوريال. هنا ان اف انجوندري با واحد فيكتور دونك راح يتنسو اسباس فيكتوريال. دونك غادا تعطينا ان اف يتنسو اسباس فيكتوريال. تري سامبل ا ديمونطر. سي كلير. دونك راه توجور لا ديفينيسيون صالح سوفيزون كيف تبين لا كيسيون ديالك، وإني واش غادي يعطيك الجواب بسرعة ولا لا، حيتاش ليكزام كنقلب على سرعة الجواب، يعني نجاوب دغيا باش ندوز لي كيسيون الاخرين، ماشي كيسيون واحد اللي عندي غنستعمل فيه بار ديفينيسيون ونخلي دي كيسيون الاخرين. صا سي ان بروبليم. دونك كتحاول تشوف واش كاينه شي خاصيه الا فيريفي لي كونديسيون ديالها ديريكت كنجاوب، الا ما كايناش كنستعمل لا ديفينيسيون ديالي وكنخرج في الباب واسع. دونك نتمنىو تستافدوا معنا في هذا الفيديو ان شاء الله، ونلتقي في فيديو اخر ان شاء الله في ايام القادمه، ونتمنى تكونوا استفدتوا معنا ان شاء الله.